السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فينا العشران، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بتمام الصحة والعافية ان شاء الله، نتوما والطويرات ديالكم وانتم كتشاهدوا قناة دراج تطوان. بالنسبة للفيديو ديال اليوم الخوت، كيف ما قرأتوا في العنوان وفي ال miniature، غادي نتكلموا على واحد الطائر اللي شمتني ودا لي واحد المقنين اللي زوين، ولكن حتى انا شمتو وديتو. donc الخوت، خليكم حتى النهاية ديال الفيديو باش تشوفوا الطريقة كيفاش ديت بها هذاك النسر. واللي بغيت نقول لكم هو واحد التحذير: ما تحطوش الطويرات ديالكم في الشرجم اولا في السطح وتمشي وتخليه، لانه واخا تضرب شحال ما ضربتي. دابا انا مثلا راه 4 سنين وانا كنزل الطيور في نفس البلاصة وما عمره وقع لي شي مشكل، حتى لهاد النهار هذا وقع لي هذا المشكل هذا، وهبط واحد الباس، هبط على هادوك الطويرات وهبط على داك الطير وداه. وهذاك الباز راه ما قتلتوش، شبرتو وعطيتو لواحد الولد صاحبي حتى هو كيربي النسوره، عطيتو ليه باش يربيه، لان الا خليتو متلوق وهو عارف بان ديك البلاصة فيها الطيور غادي يدور يدور وغادي يرجع عاوتاني لديك الطيور. donc اخوت، هادشي هو اللي كاين في هذا الفيديو هذا. تفرج الفيديو حتى النهاية باش تشوف الطريقة كيفاش شديتو، باش حتى ويلا صيدك شي واحد انت ودالك شي طير ديالك، هاد الطريقة هادي استعملها باش تشد هذاك الطير اللي دالك الطير ديالك. الخوت، الصراحة وعمرها وقعت لي في حياتي واحد ال plan، عمره وقع ليا. دابا هادي من 2017 وانا كنربي في الطيور، ودائما كنخدم معاهم نفس ال système وكنخليهم في نفس البلاصة. عندي الطيور كنخليهم في هاد الشرجم هدايا كيتشمشوا. اليوم الخوت علقت موقنين ديالي كيف العادة تما كيتشمش، مشيت جيت لقيت هاد خونا هذا، وفينا هو؟ لقيتو طيحو، دابا هو كيطلع عليه، ولكن لقيتو قتلوه صافي. ملي جيت هو هرب وقف تما وبقى كيتسنى. دابا انا بعدت عليه باش على الله يرجع لتما نعمل له شي شده هي هذيك، اولا نمشي نعمل لمو السرارف. والله يمو تنأدبو بالله، لانه غادي يعاود يرجع. انا باقي ليا الطيور غادي يعاود يرجع. لا يبان لي غنديرو ليه. ها هو رجع، رجع، ها هو رجع ليا للطير 100%، يكون رجع للطير. بقاش واقف تما، نشوفوه. لا ما رجعش، لا راه هو. شوف فينا هو، شوف راه هو فينا. اش كيدير تما؟ العلم لله. اذا هذا في شكل بحال الا مولف، هذا مولف. والطير ها هو فينا هو، الطير ميت مسكين تما، مات. انا خليته تما ما بغيتش ها هو جاي، ها هو جاي، ها هو جاي. الله الا بقى فيا داك الطوير مسكين، واحد المقنين واعر. وشو دابا شحال من عام وانا كنشمش الطيور في ديك البلاصة، عمري في حياتي ما هبطات شي بوعميره عليه حتى لهاد العام هذا. هو شمتنا هاد ولد الحرام. ولكن هانيه، من الاخطاء نتعلم. فينا هو؟ شنو بقاش كيبان؟ هاد بوعميره في شكل جاني انا بحال الا مولف مع بنادم، بحال الا رباه شي واحد. ها هو جالي، شفتو؟ ها هو جالي. اذا هذا عرفتي شنو غندير ليه؟ غندير لمو السريف. انا ندير لمو السريف. شوف كيفاش كيدير، غندير ليه السريف. السريفه هي اللي خدامه معاه. بلاتي ما غاديش نخلعو باش يمشي، وانما غادي ندير ليه السريفه. غنشد القفز وغادي ندير ليه السرارف باش نشدو. هانتوما الخوت، انا جبت هاد الخيط هذا، ها هو مزيان نسراه. فينا هو؟ ما بغاش يتفك. شفتو لا ضربه ضربته بالحجره وهكاك ما بغاش يهرب. والقفز راه فينا هو. غادي ندير السريفات نديرهم في القفز. شوف هبط عاوتاني. وي واخونا وانت صاحبي وحيد صاحبي، غنديروا لك سرارف واجي شد. واه ها ها انت، غندير لك السريرفات صغارين. ها راه شتي. ما كيبعدش، كيبقى تما. هذا هو كيقول لي شدني باش المرة الجاية غنوريه كيفاش كيديروا ليهم. التليفون قبالتي نصور لكم هادشي هذا. هانا قتل لي الطير ديالي، كون جيتي قلتي فيا الجوع نعطيوك الدجاج، لكن باش تقتل لي الطير لا. صراحة عمرني درت هاد السرارف، ما عرفتش واش غادي يصدقوا ولا لا، ولكن المهم حنا مع بابا هنايا تنشدو. سأمسكه سأمسكه. voilà هذه السريفه الاولى. ها هي، نجيو تاني نديرو ليه السريفه الثانية. والله الخوت حتى بقى فيا الطير، كون ما بقاش فيا والله ما كنشدو، ولكن عارفو هو الا خليتو دابا مشى بحالو، جريت عليه مثلا ولا جبت له الطير وعطيتو له كلاه ومشى بحالو، غدا يجي عاود كيقلب. وانا باقي ليا الطيور بزاف، donc مغامرة كبيرة الا خليت هذا مشى بحالو. عندهم يجي المرة الثانية ويبغي يدي لي عاوتاني شي واحد اخر. والمشكلة يعلم تا صحابو، تا صحابو غيقولها لهم، يقول لهم يلا حد الدار زاهيه لا بالطيور، اللهم راه نقطعوا نمو الماء والمرعى. ها السريفه الثانية، انا درت ليه جوج سرارف الجهة فين كاين الطير. كنظن بركة وتوادى مساعف معنا، هو بيدو راه باغي يتشد، ما باغيش يبقى. بركة درت ليه جوج سرارف، غنمشيو نجلسو لهيه ونتسناوه يجي. هو راه فينا هو، هو فينا هو، شفتوه فينا هو. يلا نمشيو نجلسو ليه لهيها ونتسناوه يجي، وغادي يجي حدانا داكشي غنصوروه لكم صوت وصوره. نجلسو هنا نحيدو من الشميشه ونجلسو نتسناوه يجي. صافي حنا مركنين هنا. ها هو جاي، ها هو فيه الجوع. هذا باغي يموت دغيا. ها هو جاي، ها هو جاي. زيد زيد زيد، بحال والو ما نقتلوش، نربيه نروضو. ها هو جاي قنيته قنيته. ها هو مشى. يلا شد شد في البلاصة فين كاينه السريفه. كان عيتشد، كان عيتشد. ما شداتوش السريفه. لا ما شداتوش، خصني نديرها ليه عاوتاني لهاد الاتجاه هذا هنا فين كاين هادي هكذا. جا فيها دابا الأصدقاء، وقيلا جا فيها. جا فيها كنظن، لا والو ما شداتوش عاوتاني. على الصبر. والله إلى المحاولة الثالثة. هي فيها واحد فيها هذه. ها انتم الخوت بعد معاناة طويلة الشريفة سدات. ها خونا تسد. اش بان لك دابا؟ قتلتي لي الطير ديالي وشداتو من عنقو، ماشي تا من هذا. ناري غيموت. بلاتي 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 بلاتي، ما تموتش دابا، انا باغي نشد امك بعدا عاد نشوفك. ها انتم الخوت، ها خونا شديناه، شفتو stabilisateur. ها سرت سرت، ها هو. واش كاين ولدي؟ نقتلك دابا ولا شنو ندير لك؟ علاش غسلتي لي الطير ديالي؟ علاش علاش؟ اش دار لك الطير ديالي مسكين؟ شوف شوف اش دار لك. ها اش دار لك الطير ديالي؟ ودوز لهنا ديك الساعة نشوفوا الحكم اللي غادي نديرو لك. كيف ما شفتوا الخوت، الطير شديناه، فهذاك الطير خديته وخليته عندي في واحد ال cage حتى جا عندي الولد صاحبي اللي كيربي النسوره وعطيته ليه. دابا راه باقي عنده وراه تهلا فيه ورباه، بدا كيروض فيه، دار ليه الطربوش ديالو ال casque، دار ليه الوانطيصه وبدا كيخرجو معاه. خصوصا ان هذاك الباز هو باقي صغير، باقي ماشي قرناص، باقي فرخ ديال العام، يعني يقدر انه يتروض ويتربى. وصافي الخوت، هادشي هو اللي كاين في هذا الفيديو هذا. ردوا البال الطويرات ديالكم، وردوا البال لا تطيحوا في هذا الموقف. خرجتي الطير ديالك يتشمش، بقى جالس حداه باش حتى ولا جا شي حاجة لا قدر الله تكون انت في عين المكان، ما تخليش يقتلو. وهادشي هو اللي كاين الخوت. تهلاو في راسكم، تهلاو في الطويرات ديالكم، تلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله.